راه ما يمكنش البنات. غنبارطاجي معكم وصفه بنبته مباركة مذكورة في القران الكريم، من المستحيل انك تجربيها وما تعطيكش نتيجة. بسم الله، نبداو على بركة الله. انا الشعر ديالي قصير، هذاك الشيء علاش خديت ملعقة كبيرة، ملعقة ونصف كبيرة من نبات السدر، زائد ملعقة من العسل، وقطرات من فيتامين E، والقليل من زيت الجليسرين النباتي. كنزيدهم باش السدر ما ينشفش لينا شعرنا. فبالنسبه للبنات اللي ما عندهمش فيتامين E وجليسرين نباتي، ممكن يعوضوه باي زيت عندهم، زيت اللي كيرطب الشعر مثل زيت l'avocat، زيت اللوز الحلو، او زيت الكوكو. صافي، وتنخلط بجال زريعه الكتان اللي وجدتها من قبل. فبالنسبه للسدر كنفضل انه يكون جديد مطحون على اليد، كتجيبيه من عند العطار وكتنقيه وترجعيه يطحنوا ليك. هاد الوصفة كتنقي فروه الراس وكتطول الشعر، غير هي استعملوها غير الجذور ديال الشعر، غير جذور، ما تستعملوهاش الاطراف.